السلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد sur ma chaîne Let's Learn مع فدوى. الفيديو متاع اليوم باش يكون أول فيديو في pour une série des vidéos sur PowerPoint. به اليوم الفيديو باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نكري ان سومير كيما تشوفوا قاعدين تشوفوا هنيا، باش نوريكم كيفاش تعملوا ديزاين كيما هذا، ونعطيكم هكا دي زيدي بور دي زوتر ديزاين، ومن بعد نوريكم كيفاش نعملوا لي زانيماسيون. داكوغ كيما هكا. دونك اهم حاجه لازمكم تعرفوها انه الباوربوينت ما فيهش دي سومير حاضرين، معناتها ما تنجمش تلقى ديزاين كيما هذا حاضر او بيان ان اوتر ديزاين. باغ اكزومبل مثلا هكا شفتوا هذا السومير راهو باش نحطوا لكم او مود ديابوراما. كون كليك مثلا على البرودوي يهزك للديابوزيتيف البرودوي، كون كليك على البروبليماتيك يهزك للديابوزيتيف. ثم برشا انواع نتاع دي سومير مي كيما نقولوا انت تو دوا لي كري، ما تلقاهمش حاضرين. مش كيما الباور مثلا الوورد انت معناتها تو كري تختار لي ستيل والكل ومن بعد هو يجينيريه لك اوتوماتيكمون. نو، في الباوربوينت مهما حاجه تحبها اون ايدي جاتك، مثلا تحب تعمل هكا سومير اوتوماتيك تكليكي عليه يهزك، هذا كله تخدموا بالباوربوينت. سي با ديفيسيل افير، سي ايبر فاسيل. انا باش نخدم معكم توا. نبداو الفيديو الاول باش تلقاو فيه كومون فير سولا معناتها السومير هذا، باش نعطيكم كلكو توش دو كلافي. تبعوا معايا للاخر معناتها كلكو توش دو كلافي اللي باش يعاونوكم برشا في خدمتكم، ودي زيدي ونصائح باش تسلكوا اموركم في الاكسبوزي نهار السوتونونس نتاعكم. خاطر كيما تعرفوا اهم حاجه البلان نتاع الاكسبوزي، هو اللي باش معناتها باش تشرح بيه للاودينس نتاعك شنو باش يشوفوا في الاكسبوزي نتاعك. داكوغ. دونك وبالنسبه للسومير هذا باش نعملوا في فيديو وحده وسي فاسيل، معناتها نفهمكم البرانسيب توا، وهذا فيت في تو نعملوا في فيديو وان شاء الله نهبطهم في نفس في لو ميم جور. داكوغ. وكالعاده اللي ما عملش جيم باش يعمل سينو. نبداو على بركه الله. اول حاجه باش نعملوها شوفوا هذوما وقت نقلكم توش دو كلافيي، انا نبدا نخدم ونقول لكم مثلا كونترول بلس كذا اون لتر. الكونترول هي هذه توش اللي نلقاوها في الكلافيي، ومن بعد معها اون توش دو معناتها دو لتر. كون جو كليك على كونترول انا في البيسي شفتوها ولات زرقاء، ديما معناتها جو مانتيان صبعي في التوش كونترول ونكليكي على اللتر اللي حاجتي بها. باغ اكزومبل كون جو كليك على كونترول ان وانا في الباوربوينت باش كيسكي معناتها شنو اللي باش يصير؟ جو في اوفرير ان نوفو دوكيمون فيرج، معناتها ديابوزيتيف جديد فراغ. به مثلا كونترول دي باش نخدموا بها برشا. كونترول دي، الكونترول دي هذه elle va dupliquer الحاجه اللي انا عملت لها سيليكسيوني. اش معناتها؟ مثلا كاني انا جي سيليكسيوني ان تكست وعملت كونترول دي elle va dupliquer le texte، معناتها كوم سي جو في كريي اون كوبي من ليليمون اللي انا عملت له سيليكسيون، مثلا ايماج ولا ان كارو ولا نيمبورت كوا اللي انا عملت له سيليكسيون. نعمل كونترول دي il sera dupliqué comme si عملت كونترول سي بلس كونترول في. باهي وثما دي زوتر توش احنا باش نخدموا افيغ ا ميزور تو نعطيكم دي استوس. باهي دونك اول حاجه باش نعملها هي كونترول ان. شفتوا كونترول ان عطاتني دوكيمون جديد. انا هذوما لي دو زيليمون ما حسيتش بهم، باش نعمل كونترول ا سيليكسيوني تو وباش نكليكي على البوطون سوبريمي. باش نبدا نخدم تو باش نعمل ان منيو كيما هذا. داكوغ. به ليدي هوني معناتها عندي ان ديزاين باللي لحظه نحب نوريكم. معناتها هوني شوفوا وزافي لو شوا تعملوا الكولور، معناتها شوا دو كولور اي تو نتوما سكو فو فولي. معناتها المفيد ماذا بيكم الكولور روج تبعدوا عليها، اللي ديكونسيي في لي بريزونطاسيون. داكوغ. ابار سا اي كولور تعجبك اعملها. انا بيان سور ماذا بيك بلو مثلا اورانجي نوار حاجه هكا، اما مثلا اوفير حاجه فهمتوا مفيد الروج والجون نو. دونك نمشيو للدوكيمون تاعنا فيرج. نبداو اول حاجه باش تعملوها باش نمشيو للمنيو انسيرسيون. به انا هوني نخدم بالباوربوينت 2016 راهو كيف جوست هو الفيرسيون جديده معناتها سوا 2016 ولا اللي بعدها، انه المنيو هوني تبدل. معناتها تبدل قبل في اللي عنده 2010 ولا 2007 نورمالمون اللي عنده 2007 الترانزيسيون والانيماسيون كانوا وحده برك، معناتها تلقاها في اليمون واحد. داكوغ. مي هوني قسموا مي راهو نفس لي زيليمون اللي موجودين هوني تلقاوهم عندكم، سي جوست هوني موجودين دي زانيماسيون جدد و سي تو. داكوغ. ان شاء الله تكونوا فهمتوني وان شاء الله ما نكونش قاعده نستعجل. دونك اول حاجه باش نخدموا بها برشا هي الانسيرسيون، المني انسيرسيون. كي تمشي مني انسيرسيون ثم هوني شيبس، انا مكتوب عندي شيبس، انتم اللي بالفرنسي باش يلقاها فيغور، تكليكي عليها. هذوما لي زيليمون اللي باش نخدموا بهم برشا. شفتوا هوني مثلا انا باش معناتها السومير خدمت بهذه المنيو 1
انتم تنجموا تختاروا حاجه اخرى مثلا هكا ريكتونغل ولا ما نعرفش انا هذا اللي عنده 5 5 éléments ولا دونك هوني ولا 5 بليتو اونغل. دونك باش نختار هذا. شوفوا كيفاش تجيو تخدموا حطوا صباعكم على التوش شيفت ومن بعد اجبدوا. علاش قلت لكم عملوا حطوا صباعكم على التوش شيفت؟ باردون، علاش قلت لكم حطوا صباعكم على توش شيفت؟ تو سامبلومون شفتوا هوني هذه هي الشيفت، هذه تلقاوها تحت الماجيسكول، هذه تسمى شيفت وبيان هذه. به هذه خدمتها انت كي تكليكي عليها وتبدا باش ترسم اليمون ترسمه لك ايكيليبري، معناتها الزوايا نتاعو الكل يكونوا مريقلين. شفتوا كيفاش هوني مثلا كان عملت انسير واخترت اليمون نفس الاليمون هذا نختاروه وما عملت الشيفت. كي نبدا انا نعمل شفتوا كيفاش ماهوش هوني يمشي كيما نقولوا ثم توازي في الاليمون، معناتها متوازي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هذه جوست استوس. دونك هذا ليليمون تاعي الاول. نتوما كي شفتوا هذا ليليمون باش نزيد نفهمكم. هات نبعدو هذه هكا وهذه هكا. هي ليدي شنو؟ انا باش نصنع اليمون كيما هكا باش نكتب فيه النيميروتاسيون وباش نعمل تكست ومن بعد باش نعمل هذوما النقط معناتها خط متواصل عباره على نقط وباش نعمل هذه اللي عباره على مستطيل وترانسبارون شفاف ومن بعد نعمل لي زانيماسيون تاعي. باهي انا باش هوني باهي نمشي نرجعو باش نزيدو نفهم. راهو سي ايبر فاسيل، راهو باش توليو تلعبوا بيه لعب صدقوني باش تلعبوا بيه لعب. دونك اول حاجه باش نعملها باش نسيليكسيوني ليليمون تاعي. جو في معناتها سوا جو لو سيليكسيون او بيان جو كليك دو فوا باش تتحلي هوني منيو جديد اسمه فورما. باهي كي نمشيلو ثم بارتي شيب ستيل معناتها في ستيل دو فيغور او بيان هوني وورد ارت او بيان ارينج هوني هذوما يعملوا البوزيسيون كل شيء. انا نحب هوني شيب فيل معناتها باش تملى الشيب نتاعك. استنى بعدو هكا باش يظهر لكم. باش تختار مثلا هوني يقول لك مثلا هذه انا باش تعجبني التكستور مثلا تحب تبدل فيه. شفتوا التكستور تحب هنا ما نعرفش انا تموديفي فيه هكا في الكولور اي حاجه. هوني كي نهبط انا شيب افكت معناتها ليفي نتاع ليليمون نتاعي. شفتوا هذوما بيفل نعرفش شنو هي اسمها عندكم اللي تلقاوها كيما هكا. شفتوا كيفاش يعمل لها الموديل نتاعها. مثلا انا هذه عجبتني سمحه فما نكليكي بوطون دروات ونكليكي. نتوما تنجموا تشوفوا جربوا معناتها عندكم ايديت تكست باش نعمل معناتها موديفي تكست يكتب ان داكوغ. شفتوا توا الموديل كيفاش خرج. نكبر لكم شويه باش يظهر لكم. لحظه برك وينو شفتوه كيفاش منظرو فما مزيان. راني كبرته عندي بريسك 160. دونك تنجموا تبدلوا في الكولور جوست كليكيو عليه دو فوا تحلك هذه الفورما مهما بارامتر تحبوا تبدلوا فيه. مثلا سيليكسيوني هوني الان تبدلها تنجم تبدلها من هوني ولا تمشي للمنيو هوم. في الهوم تلقى هوني السيليكسيون اللي تحب والا كيما قلت لك تسيليكسيونيوها وعادي وتجيكم هذه. دونك مثلا هي تبدلوا في الكولور. شوف انا مانيش نعمل حاجه مزيانه برشا معناتها نحب نوريكم لو ماكسيموم داستوس داكوغ. تبدل مثلا في الفورما واش انا معناتها عندك برشا حاجات تبدل في التاي تعمل اللي تحب. هات نكبروه شويه داكوغ. سيبوزون انا هذا عجبني كان نصغر شويه. شفتوا منظرو بامال. شفتوها بامال مفيده. معناتها انتوما اعملوا اللي تحبوا تعملوا مثلا منيو هنا تحبوه سيركل ما تحبوهش هكا معناتها فوزافي لو شوا اعملوا اللي تحبوا. باهي نرجع هونيا سي بون ولا نزيد كم ان شاء الله تكونوا قاعدين تفهموا فيها. مثلا نحب مثلا انا نحب نعمل ريتو هوني فيه كونتور نجم نعمل انا كونتور بلو هكا باش نزيدو ناش يظهر لكم ولا الكونتور. شفتوه الكونتور عملت هذا كونتور نجم انا نحي الكونتور هذا هذا لا هذا شيب هوني شيب اوتلاين هي الكونتور. نورمالمون تلقاوها بالفرنسي كونتور. تنجم تعملوا نو كونتور وتنجموا تختاروا الكونتور في البلو في النوار. معناتها تصرفوا حاولوا تعملوا حاجه اللي تعجبكم انتوما داكوغ. وراهو ديما كي تصنع حاجه انت راهو حتى البروف والجيري يعرفوا الحاجه اللي تبدا معوده والحاجه اللي تبدا يونيك. سينو الان مثلا وريتكم كيفاش تبدلوها. سينو تنجموا هوني كي تسيليكسيونو تمشيو الفورما ثم هوني تكست افيكت مثلا تحب تعمل جلو ولا تحب هكا تعمل. شفتوا كيفاش ولا شفتوا كيما من غيرها مثلا هكا جلو ولا ماش انا تعملوا حاجه فهمت. دونك تصرفوا ثم فازت تغوال هنا مثلا تحب تبدل في الديزاين تحب معناتها ثم برشا دي شوا.
اللي باش يستعمل اول مره ميسالش يجرب هكا يجرب هكا يتعلم، ومن بعد امور شفتوا هوني كي عملت ريفليكسيون، شفتوا كيفاش ولا منظرها تمام. كي نصغر انا نرجعها للمود نورمال. لحظه برك، شفتوا حيت نعملوا ديابوراما، شفتوا كيفاش تظهر مزيانه كوميم. ثم هوني الريفليكسيون تاع نتوما احرى. باهي هذه اسهل بارتي. توا باش نمشي نعمل انسير للتكست. داكوغ باش نعمل انسير نمشي انسيرسيون مني انسيرسيون شيب فيغور ونعمل هذه. شفتوها هذه مكتوب فيها تكست بوكس ولا المفيد تكست، تعطيك هذا الكورسور هذا. شفتوه هذا اللي قاعده ندور فيه. تجي هوني في اي بلاصه تحب عليها تكليكي عليه اونتري اوكي، يعطيك هكا الكاري كيما هكا باش تكتب. هيك نكتبوا احنا انتروداكسيون. انتروداكسيون باهي انتروداكسيون سي بون. كتبت التكست نتاعي. هيك توا جو في لو موديفي سوا كيما من هوني او بيان. دونك ماذا بيكم هوني معناتها تختاروا كيما قلت لكم حاجه اللي مثلا كيما سامبل، ما تمشي ما تلوجوش على دي فورما صعاب برشا. كيما مثلا شفتوا الفورما هذه في البوليس، هذه مثلا الجيريان، هذه يعملوا بها مثلا كي يبدا تيتر نتاع باج كبيره ولا حاجه كيما هكاك، فهمت؟ ولا حتى هوني في البلان فو بوفي معناتها ليوتيليزي كي تبدا هكا حاجه. معرفش انا، اما مش في لي تكستو وكل شيء، فهمت؟ كي تبدا انفورماسيون متبدله تحب توضحها حاجه كيما هكاك. دونك احنا باش نعملوا عادي نخدموا مثلا هوني هذا اريير نورو ونكبروا فيه 18 برشا، نختاروا هكا. شفتوا هوني يعطيني لما شفتوا هذا اللي يظهر. هيك نكبر شويه باش يظهر لكم. دونك هذه لانترو. شفتوا هوني راه جو بو سيليكسيوني ونكبر شويه من الجناب. اما ديما كي تحبوا تكبروا ايماج وبيان تكست ولا حاجه من الجنب معناتها من لي كوتي. داكوغ نحطوه كيما هكا. نزيدو هذه نطلعوها شويه. به توا شنو قاعد عندي؟ نحب نعمل اون لينيا باش نمشي لانسير. دونك توا مع بعضنا باش نمشيو نكليكيو على نمشيو لمني انسيرسيون فيغور ونختاروا لينيا. شفتوا هوني ثم يسمي لك هو ديجا لي زيليمون. ثم هذوما ريسنتلي يوزد معناتها اللي استعملتهم توا. لينيا ريكتانجل معناتها دي شيب دي فيغور ديفيرون ايكواسيون الروز هوني معناتها دي فليش. دونك نكليكيو على لينيا ونجيو هوني ونرسمو ان لينيا. جست امشيو في خط مستقيم راهو يرسمها لكم عادي. جست معناتها ما تبداوش نتوما هكا هكا، عادي امشي في خط مستقيم و سي بون. شفتوها؟ من بعد نكليكي عليها دو فوا. نكليكي عليها دو فوا اش باش يصير؟ باش تحلي فورما. هوني الفورما نجم نبدل في الكولور. داكوغ نبدل في التاي سوا من هوني سوا هوني شيب اوتلاين. يقول لك هنا الويت معناتها قداش اللارجور نتاعو. مثلا نحبوها خشين شويه نعملوه احنا شويه دو ان كار، ومن بعد نحبوها منظرها نحبوها متقطع. ثم هذا ثم هكا ثم هكا. هذا راهو ستيل راهو انتم تنجموا تستغنيو عليه. تنجموا تحطوا هكا قدامها التيتر هاو. فهمت؟ معناتها سي افو دو جوي اللي يعجبكم عملوه. نجم نطول فيها نطلع. شوفوا مثلا هوني كي تحبوا ساعات اليمون تحبوا تحركوه سواء تسيليكسيونيوه بالفليش نتاع السوغي تحركوه كيما هكا، وبيان بلي توش نتاع الكلافي. هذوما هما يحركوا لكم. فهمتوني؟ معناتها عندكم دو بوسيبيليتي. دونك نرجع هوني باردون. دونك نرجع نحركو هكا. هيك نصغروا فيه باش تشوفوه. دونك انت نجيبهم انا هوني. شوف تنجم تقرا. شفتوا هوني فازت هذوما لي لينيا باش نحطو فوقو باش يبدا هكا من المنظر تاع فوق. هذه الفازه موجوده في 2016 هذه نتاع يعطيك لي ميزور اكزاكت معناتها مريقل ولا جا في الميليو ولا. شفتوها؟ توا شنو عاد لي اللاي اوت اللي من الفوق الديزاين اللي من الفوق. هاد نختاروا مثلا هذا. شفتوه اللي يبداو لي كوتي هو ريكتانجل مي الجناب نتاعو معمولين شويه. دونك باش نعمل كيما هكا ونرسمو فوقهم. شفتوها؟ به هوني كي عملتو شفتو كيفاش ولا فوق لي زيليمون الكل تخباو. دونك شوش باش نعمل؟ باش نكليكي عليه. باش نكليكي على زيليمون كل اليمون وحده وبوطون دروات. ثم هوني فازت هذه برينك دو فرون. يقول لك ميتر اون افون او بيان ميتر اون اريير بالفرنسي. ميتر اون افون او بيان ميتر اون اريير. انا باش نعمل ميتر اون افون لي زيليمون هذا كلهم الهذيه والانترو ميتر اون افون برينك تو فرونت بالانجلي.
باهي عملتهم. ارى تو كيفاش نهز هذا، شفتوا شجره داكوغ. باهي توا ثم حاجه اخرى اللي هي هيك نعمل هوني. دونك اش باش نعمل؟ باش نسيليكسيوني هذه دو فوا ليليمون الريكتونغل نتاعي، ونمشي نبدل الكولور نتاعو، نشوف حاجه هكا كلير ولا مثلا معرفش انا نبدل فيه نختار. شوفوا تنجموا تبدلوا من هوني داكوغ، او بيان تدخل لي كولور هونيا هذوما، تدخل هوني مور في هنا معناتها بليس دو كولور وتختار داكوغ. فوزافي لو شوا مثلا هكا بلو كلير، معرفش انا الديزاين هذا سي افو دو جوي. اوكي مثلا عجبني هكا، تنجم ما عجبكش بون تبدل مثلا، تعاود تكليكي ما نحبش فيها. شفتوا هوني فيها لونكادرومون، لما حالة انا بيرسونيلمون يعجبني الكولور بلو اون جينيرال والنوار، ونتصور في ستونونس. ماذا بيك هكا تختار دي نيونس يكونوا كلير شويه، مثلا هذا البلو. باهي نحب نحي اللينيا باش نعمل هذه شيب اوتلاين معناتها لونكادرومون اليوم، نعمل نو اوتلاين. شفتوها؟ دونك يا جماعه جوست سي لوحدكم. وانا علاش عملته كبير شويه؟ خاطر ثم دي تلقاهم كبار ولازم يكونوا كلهم نفس التاي. كيما شفتوا مثلا هنيا لازم يبداو هكا عندهم نفس التاي داكوغ. دونك توا كملنا باش نوريكم كيفاش تعملوا كوبي كولي فيت في، ومن بعد نخدموا لي زانيماسيون كيما هكا. داكوغ. باهي نرجعوا ليكسبوزي نتاعنا. دونك نصغر فيه باش تشوفوه. دونك توا شفتوا واش عملت؟ راهو كيما قلت لكم تنجموا انتم تعملوا اللي تحبوا معناتها سويك كرياتيف. دونك ارى توا باش نعمل. توا كي نحب نعمل كوبي نورمالمون لازمني نعمل كوبي من الخدمه اللي خدمتها هذه الكل. سواء نعمل كيما هكا جو سيليكسيون تو، او بيان فما كونترول ا سيليكسيوني كل شيء ونعمل كونترول سي كونترول في. نورمالمون نتوما تخدموا كيما هكا، مي هذه الميثود مش باهيه. علاش؟ مثلا كاين سيبوزون انا سيليكسيونيت مثلا، سيليكسيونيت كاين هذا، ولا كي عملت توا كي نحب نعاود نعمل كوبي ما تخدمليش. نعرفش فهمتوني ولا؟ مي ليدي راش تعملوا نتوما فوزالي سيليكسيوني كل شيء كونترول ا، ثم حاجه اسمها جروبي، فهي نجمو نستعملوا كونترول جي. باردون، ثم حاجه اسمها جروبي نجمو نستعملوا كونترول جي. شفتوها هذه كونترول جي، كونترول والجي باش تعمل هذه تعمل جروبي. دونك سوا تستعمل كونترول جي كيما هكا. شفتوا كيفاش ولا اليمون واحد؟ شفتوها ولا اليمون واحد اللي هي راني باش نعمل كونترول زد بور انولي. كونترول زد هي انولي لاكسيون، انولي لاكسيون. كونترول شوف باش نخدم بيهم برشا انا. كونترول زد هي انولي، وكونترول يغريك هي اون افون معناتها سوا ترجع مرشالير سوا تقدم. دونك لو انا سيبوزون عملت كونترول جي ما عجبتنيش رجع. دونك ثم ايدي اخرى انك تسيليكسيوني كل شيء. بوطون دروات جروب هنا جروبي. شفتوها؟ جروبي معناتها لي زيليمون اللي سيليكسيونيتهم الكل يوليو ان سول اليمون. سي سا ليدي. معناتها حتى كي تعمل كوبي شفتوه ساهل ها، تولي تحرك اليمون واحد. اوكي شوفوا كان ما نعملش جروبي ونسيليكسيوني كيما هكا ونعمل، شفتوها يولي تهز معناتها كل اليمون وحده. بالنسبه لي انا هوني عندي 5 اليمون، لانترو وهذا معناتها المستطيل ولا لينيا والشيفر 1 والاليمون هيك معناتها الان وحده والاليمون وحده. دونك سي hyper simple. tu vas sélectionner tout soit contrôle J ou bien bouton droite groupe P. باهي وبوغ معناتها تعمل ديغروبي تكليكي بوطون droite وتعمل ان جروب كاو سي تو. ديزاكتيفي ولا انولي كاو. داكوغ. دونك كونترول A كونترول J. توا واش باش نعمل؟ باش نعمل كونترول دي هي دوبليكي. باهي نزيد كونترول دي اخرى هي دوبليكي. هذه الكونترول دي راهي ما تاخذ ملكم سي اي سولمون سي معناتها لازمكم تكونوا عملتوا سيليكسيون. معناتها شوفوا كي نعمل توا كونترول دي او كما جرى حتى شيء. داكوغ لازم تكونوا ليليمون يكون سيليكسيوني. دونك كونترول دي تعطيكم احنا نقولوا عندنا مثلا 5 بارتي. داكوغ لازم نصغر شويه. دونك باش نطلع هذه هوني نيت نتاع هون نجيب هذه حذاها. شفتوا كيفاش يعطيكم لي ميزور باش يبداو قد بربي كان نطقت كلمه بالفرنسي غلطه ما تاخذوش عليا معناتها راني قاعده نخدم فيه نحس في ريقي شاح. سي بون. دونك توا واش نعمل؟ توا باش نجي لكل اليمون بدل. هات هوني تعرف باش نكتب لكم سبسكرايب باش اللي ما عمليش سبسكرايب يعمل.
هوني باش نكتب لكم let's learn with فدوى. ريتو سي ايبر فاسيل معناتها باش تخدموها الخدمه. هوني اش نعملو I love my followers. والله العظيم ما تصوروش قداش نحبكم. مش هكاك معناتها شجعتوني باش نعمل قناه على اليوتيوب، شجعتوني باش نخدم في التيك توك نهبط دي فيديو. راني مانيش قاعده نصور في فلوس حتى شيء، معناتها مازلت في بداياتي، وحتى كان ما صورتش والله ليه مشكله معناتها نعمل فيه باش نربح دعوه خير. والحمد لله برشا يدعوا لي بالخير، الحمد لله ماني طالبه منكم شيء، جيست تعملوا لي ابوني وعجبكم الفيديو كتبوا لي وسيتوك. هو هنا نعملوا ميرسي وربي يخليكم ليا والله لا يحرمني منكم، وان شاء الله معناتها نكونوا فريمون في المستوى، واللي يستحق حاجه نعاونوا ان شاء الله يا ربي. هاد باش نبعدو هكا شويه نطوق لكم بعد. علاش شفتوا ديما كيف نسيليكسيوني على خاطر جروبي، كي ما جاش جروبي لازمني كل مره نبدل فيه. باه توا نجي هوني حتى هو في الشيفر نبدل 2 3 4 هذيا 5. باه هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه شنو توا باش نمشيو لي زانيماسيون تاعي. دونك انا شو كي نعمل مود ديابوراما شفتوها مريقل. توا بالنسبه لي زانيماسيون لازمني نعمل دي جروبي، معناتها باش نكليكي بوطون دروات ان جروب بالانجلي بالفرنسي في بالي نسيت والله نسيت شنو ان جروب. شفتوا كيفاش يوليو دي زاليمون. لو سي ايبر فاسيل. شوفوا اللي خايف من الباوربوينت وجوني برشا قالوا لي رانا ما نعرفوش حتى نعملوا حتى شيء. بشويه بشويه تتعلموا تتوليو خير مني. غير واحد يتفرج في الفيديو يتعلم فازيت وتو من بعد تو بشويه بشويه كل شيء يولي كم يجي كم سهل. دونك شفتوا توا ولا كل نجم نهز كل اليمون وحده. دونك توا ليدي سي كوا باش نمشي للموني انيماسيون بلي اونتر بارونتيز. راهو كل رابور او بيان كل اكسبوزي باوربوينت les animations, les fausses, ça m'a deux types d'animation. Tout le document PowerPoint fait deux types d'animation. Soit animation des éléments, ça m'a animation qui t'amène l'animation le texte ou là le carré ou l'image ou n'importe quoi, ça m'a animation. Ou il y a transition في version جديدة de PowerPoint, transition هي على diapositive. مثلا شفتوا هوني كي تكليكي transition diapositive كيفاش يتحل الديابوزيتيف. هذه تسمى transition. اللي يخدم بالفيرسيون باوربوينت القديمه 2007 نفس المنيو فيها زوز، فيه ترانزيسيون والانيماسيون. داكوغ نتعداو تاو الانيماسيون. دونك تجيني هوني فنتر. دونك عندكم سواء تخدموا من هوني او بيان تخدموا هوني على جنب. انا هيك نشوفوا مع بعضنا به سيليكسيونيت. هيك نشوف كيفاش نحب نكليكي هوني على افي. نقول مثلا انا نحب تظهر مثلا هكا نعملو فلوت ان ولا سبليت. شفتوها ما عجبتنيش. نجرب وايب ما عجبتنيش. شيب ما عجبتنيش. ثم بليزيوغ تنجمو تهبطو هوني مار انترانس افكت كليك عليها. شوفوا ثم دي زيفي دونطري ودي زيفي دو سورتي وثم دي زيفي اللي هما نتاع هكا راه ثم افي هذوما اللي بالفير افي دونطري معناتها في لونطري كيفاش تحب لانيماسيون، ثم افي دو سورتي كيفاش لانيماسيون تخرج، وثم دي زيفي الوسط يبداو هكا مثلا كلينيطون ولا يكبر ولا يبدا يدور ولا حاجه كيما هكاكا، وثم لي زانيماسيون تاع لي سيركوي باث. اش معناتها انيماسيون سيركوي؟ اني نوريكم ان اكزومبل نتاع انيماسيون سيركوي. واش عندي هوني ولا لحظه برك. انيماسيون تاع سيركوي هي كي تبدا عندك في ان اكسبوزي وتحب تعمل كيما هكا انيماسيون. شفتوها هذه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذه سيركوي. اش معناتها كي تكليكيو هونيا شفتوا هذه كي نمشي انا انيماسيون بين. شفتوها هوني؟ شفتوا هذا ما نعرفش يظهر لكم ولا هذا نكبر لكم. هذه تتسمى هذه هي الانيماسيون. هذه هي انيماسيون بين معناتها انت باردون انت باش ترسم ان سيركوي معناتها كيفاش يتحرك هكا يبدا يمشي هكا ومن بعد يطلع ويرجع فهمت معناتها عنده نقطه دو ديبار ونقطه الوصول. هيك هو اش معناتها شيب. دونك نعاود لكم في الباوربوينت ثم 4 انواع نتاع لي زانيماسيون. انيماسيون دونطري اللي فيها بليزيور سوز انيماسيون، انواع نتاع لي زانيماسيون تنجموا تجربوهم الكل واللي تعجبك تخدم بها. وانيماسيون دو سورتي وانيماسيون تبدا الوسط، مثلا تبدا حاجه تحبها تكلينوتي ولا هي انت تحكي وهي تقعد تدور في بوكل. داكوغ ثم دي زانيماسيون كيما هكا نتاع
شيما ترسم كيفاش يتحرك نقطه البدايه ونقطه الوصول. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، وان شاء الله ما كثرتش عليكم. دونك نبداو. نرجع تمشي الانيماسيون، ثم هوني هذه انيماسيون بين ولا معناتها المنيو نتاع الانيماسيون، تكليكي عليه تو يتحلك برهونيه. لما حاله تبدل هو على الفيرسيون القديمه، مي بون سي كيف نفس البرانسيپ من غير ما تتفاجئوا. دونك تكليكي عليه. هات نجربوا نشوفوا شنو جرى. نقراو الانيماسيون، شوفوها اون بلان ايكران. هذه ترانزيسيون، ومن بعد عندي الانيماسيون هكا ظهرت. بون ما عجبتنيش انا، باش نجي هوني جو في لا سوبريمي. نكليكي عليها، نرجع هونيا، هات نعملو مور افكت. تجيني البار هذي باش نهزو هكا على جنب، شفتو حركتو، نسيليكسيونيه من هذه الزرقاء ونكليكي على توش كونترول ونحركو. باهي نجي نشوف هذه بيزك زوم. فما فلوت اب، رايز اب، هذه مزيانه. هات نشوفو سنتر ريفولف، زوين مزيانه. نختار هذه، ترى نجرب نشوف تو. فما توا ليدي شنو ليدي؟ راهو لي زانيماسيون انت باش تبدا تتخيل فيها في مخك شنو مثلا شنو. اما ماذا بيك الانيماسيون تعمل مثلا انت تحكي تقول البلان تاعنا on va commencer par l'intro suivi par la partie 2 اللي هي كذا، فهمت؟ دونك باش نكليك اللي عملته هوني نفس الانيماسيون، راهو تنجموا تعملوا نفس الانيماسيون تابلي كي يبدا نفس ليليمون متعود، ماذا بيك تابليكي نفس الانيماسيون كي يبداو دي زيليمون ديفيرون. tu peux معناتها faire des animations différentes، وحده تدخل وحده تخرج وحده تدور. داكور، سي à vous de jouer. باهي حنا شعملنا هوني راوندد. احنا كيما تحبوا نجربوا نعملوا كل مره حاجه. شوفوا ها، مثلا نهبط اللوطه نلقى هذه ولا بومرانج، هذه فما مزيانه. دونك نجربوا هذه. ما فهمتش بها، ما خرجتش. كل مره نقعد نرجع نلفي بها. الله يبارك. دونك هذه كيف انا راني جافي الفيرسيون القديمه وانستاليت الفيرسيون جديده. والله على خاطر الجماعه باش نوريهم كيفاش يخدموا بالباوربوينت، قلت امون نخدم بالفيرسيون جديده. دونك باهي توا ثم حاجه مهمه برشا، سواء انك لي زانيماسيون يخدموا وحدهم. اش معناتها يخدموا وحدهم؟ تعمل فاز سويفي او بيان تستناهم. شوفوا كيفاش. هات هونيا نعملوا بلاي. شفتوا هذيك كلمه بلاي اول؟ باش نعمل بلاي اول. واحده، 2 3 4 5. باهي هذا جست انت شفت لي زانيماسيون، مي هوني شفتوا السوريه، شفتوها السوري في البارتي هذه. اش معناتها كون تكليك عليها هوني باش تجيك البوطون هذا تكليك عليه قال لك ستارت افتر بريفيس، معناتها كومونسي بعد السويفون. هذه ستارت اون كليك معناتها كومونسي اون كليكون، معناتها اون فوا تو كليك ال كومونس. راك نعمل هكا الانيماسيون، شفت ما صار شيء. اون فوا جو في كليكي تخدم الانيماسيون، جو كليك تجي الانيماسيون، جو دوا كليكي. هوني راكم انتوما كيفاش تحب انت تحكي والانيماسيون تتعدى وحدها. توليش تعمل، تولي تجي في كل اليمون تحب الاليمون هذا ستارت وذ بريفيس، يبدا مع اللي قبله او بيان يبدا بعد اللي قبله. معناتها عندك سوا شوي يبدا اون ميم طون او بيان بعد. انا باش نعمل افتر، نجي في كل وحده وتعمل افتر، تجي في كل وحده وتعمل افتر. هيك نعملوا هذه افيك وذ، معناتها افيك معناتها اون ميم طون. شفتوه حتى في هوني يبداو اون ميم طون. وبربي حاجه اخرى، سيبوزون انا هيك نشوفوا قبل ومن بعد نعطيكم واحده. اوكي شفتوا جو كليك با حتى السوري ريتوها ما تظهرش. هي السوري شفتوها. راني باش نرجع مرشريان السوري ما تظهرش. وحده يخدم با سوري. سيبوزون توا انا نحب نبدل هالانيماسيون ما عجبتنيش، اللي هي وقت انا جي سيليكسيوني ليليمون هذا قال لي هوني بومرانغ هذه ما عجبتنيش، بوميرانغ. به نقول انا مثلا نختاروا هذه ويل جوست باش نجربوا برا. داكوغ سي جوست بور فوار. دونك تنجموا تبدلوا معناتها بعد ما تعمل الانيماسيون، مش لازم تسبريميها معناتها تو بو لا موديفيي. دونك شفتوا كيفاش راه باش يعقلوا. داكوغ هذه الانيماسيون بالكليك شفتوها، جي كليكي هذه جاتو هذا. شفتوها كي ريتوها هوني كان ثبتوا تلقاوها معناتها جي با. دونك نبدلها نرجعها مثلا ستارت افتر ولا
with previous en même temps. Donc normalement c'est bon تتكملوا les astuces. قادت حاجه مثلا هيك نعملوا انيماسيون توا نتاع السورتي. تو انا حليتهم كيما هكا باش نجي لهذيا فهموني باش نجي لبارتي 1 جو في لا فيرمي نعمل فيرمتور نكليكي هوني نعمل مثلا باونس كيفاش باونس مشيت به تري بيان هيك نعملوا لانيماسيون. تو انا نبدا نحكي في البلان نقول هذا البلان تاعي هذه لانترو. دونك سي ا فو دو جوي تحبوا تعملوا انيماسيون دونتري انيماسيون سورتي داكوغ معناتها ما تصعبوش الخدمه على رواحكم. شوفوا حاجه سامبل مثلا بربي هيك نوريكم لا اله الا الله محمد رسول الله نوريكم هوني شوفوا الانيماسيون. تو هوني معناتها توري البلان عادي ومن بعد تبدا تحكي هكا يدخلوا سويفي باغ اوبجيكتيف تسكر الاولى وتحل الثانيه داكوغ. سي ايبر فاسيل معناتها كل واحد وكيفاش يتخيل البلان تاعو الانيماسيون تاعو. سوي كرياتيف اي حاجه هكا تظهر لك تحب تعملها اعملها. جست هنيا هيك نعملوا بلحظه كنترول زد هذه تخبيت هذه تخبيت هذه تخبيت انت تحكي وتكليكي عادي داكوغ. نجي هوني بالنسبه هوني لي كولور تبدلهم عادي جدا راهو ترجع لل لا اله الا الله محمد رسول الله الانيماسيون تاعك تجي مثلا هونيا في الكاري هوني تسيليكسيوني وتكليكي دو فوا نورمال تتحلك الفورما تجي هوني مثلا تحب تبدل في الكولور جوست اكزامبل اصفر شوفوا ما عجبكش تكليكي عليه تمشي للفورما مره اخرى هوني تمشي لشيب فل مثلا تحب منعرفش انا تكستور تحب هكا تكستور باغ اكزامبل شفتوها تنجمو تنحيو واش اسمو مثلا هونيا كليكي عليها داكوغ تقول انت نحب مثلا انا نحب في الفيغ هيت الجون نحب الجون مي نحب لي في مثلا حنا قلنا في البيفل نحب حاجه اخرى مثلا هكا vous voyez معناتها تنجمو تنحيو الكونتور تنجمو تزيدو الكونتور فازت كيما هكا تنجمو تختاروا اوتر ستيل مثلا تعملوا سيركل ولا تعملوا مثلا كيما هكا تكتبوا فيه هكا هوني مثلا 4 داكوغ تبدلوا في التاي سيليكسيوني مثلا دو فوا تمشيو هذه الشيب افكت تختار مثلا موديل كيما هكا ماش انا معناتها سي افو دو جوي معناتها سوي كرياتيف اللي يعجبكم جربوا قول هيت نعملها هكا هيت نبدل هيت مثلا نختار كولور اخرى ماش انا فهمتوني ولا ما تحبها ما نحبهاش تحبها في النوار مثلا نحب الكونتور مثلا في الروج هكا ديزاين سي افو دو جوي داكوغ. جو بونس سي بون فيت الفيديو تاعنا نورمالمون نعرفش كالعاده كان عندكم دي كيستيون نيزيتي با ان شاء الله يكون عجبكم. هذا راهو حاجه سامبل ماهيش حاجه صعيبه جوست حاب لي قبل ما حبيت نزيدكم جوست نوريكم بلي حبيت جوست هوني نزيد باش نعمل كوبي ليماج هذيا تنجموا تلقاو اي ايماج في الانترنت في جوجل باش نعملها كولي باش نجي هوني باش نعمل انسيرسيون دان زون دو تكست لي زون دو تكست نجي هوني باش نكتب نسيليكسيونيها نكبر التاي نختارو ان ستيل داكوغ سي سامبل هي معناتها اون فان كونت فواسي لازم خاطر اون ميم طون خذاو شويه وقت. بون كان عجبكم الفيديو تعرفوا واش تعملوا هو شي بوطون فولو بوطون ابوني مع الفتوى ولا جيم للفيديو. كان عندكم دي كيسيون نيزيتي با وتو ان شاء الله نحضر لكم الفيديو نتاع هذا اللي وعدتكم به هذا تاع لي بوطون داكوغ. يلا جو ريميرسي و جو دي معناتها بون كوراج وربي معاكم وان شاء الله بالتوفيق للناس الكل وميرسي على السيبور يعيشكم والله ميرسي معناتها على كلامكم المزيان والتشجيعات وكل شيء وبيزو باي باي.